السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ اتمنى يا رب تكونوا بخير وفي افضل حال. وصفتنا النهاردة وصفة صحية مشبعة جدا، لذيذة، مش هتاخد معاكي وقت. بالنسبة لي احلى من البيتزا. ممكن نقول عليها بيتزا، ممكن نقول عليها فطيرة صحية، مش مهم اسمها، المهم طعمها. فيلا بينا نشوف الطريقة، توكلنا على الله. في بولة هنزل بكوب وربع من الشوفان، تقريبا 140 جرام، عليهم كوب وربع من الحليب الساخن. كمية الحليب نفس كمية الشوفان، يعني لو هتستخدمي كوب من الشوفان يبقى كوب من الحليب. هنسيبهم على جنب لمدة 10 دقايق. في الوقت ده هنحضر بقية الإضافات. معايا بطاطساية وسط هبشرها بالشكل ده. هنقل البطاطس في بولة، وبعد كده هنزل عليهم بمية يعني تقريبا كوب، وهسيبهم كده منقوعين لمدة دقيقتين 3 لحد ما نخلص. الغرض ان احنا ننزل اي نشا زيادة في البطاطس. احلى حاجة في الوصفة دي ان اي خضار متوفر عندك في التلاجة تقدر تضيفيه. انا دلوقتي هقطع فلفل الوان، حاولي تقطعيه لمكعبات صغيرة. انا استخدمت واحدة من الفلفل الاحمر، واحدة فلفل اخضر، واحدة فلفل اصفر. مش لازم تستخدمي الكمية دي كلها، ممكن تستخدمي نص واحدة من كل واحدة، او تستخدمي فلفلاية او 2. الكمية دي ترجع لك انتي. بس انا بالنسبة لي بحب ازود كمية فلفل الالوان لانه غني بالفيتامينات والفوائد، غني بالالياف، غني بفيتامين سي، يحتوي على نسبة كبيرة من الكالسيوم، وغير كده كتير. ففوائده مهما تعدي فيها كتيرة جدا. زي ما قلت لك في الوصفه دي انت مش ملتزمه بكميه خضار معينه، اللي انت تحبيه يعني ممكن تقللي عن كده زي ما تحبي. وبكده الفلفل بقى جاهز معانا. عندك اي خضره في البيت تقطعيها، عندك بقدونس، كزبره خضراء، شبت، اي حاجه. استخدمت كميه مش كتيره من البقدونس، يعني حوالي 3 معالق كبيره، هتقطعيهم ناعم بالشكل ده. وبكده كل الخضار اللي هنضيفه بقى جاهز معانا. تقدري تضيفي اي خضار تاني، تقدري تبشري كوسه، تقطعي طماطم، بصل، زي ما تحبي. الشوفان بقى جاهز معانا، ده شكله بعد 10 دقايق. انا هضربه بالهاند بلندر، تقدري تضربيه في الخلاط او تسيبيه زي ما هو حبه كامله كده زي ما تحبي، بس انا بحب الخليط يبقى ناعم، ما يبقاش الشوفان باين قوي. بعد كده هنزل عليه ب2 بيضه. هتضيفي بعد كده اي بهارات بتحبيها، بس البهارات الاساسيه طبعا الفلفل الاسود والملح. انا نزلت بشويه من الفلفل الاسود، شويه من الملح. بحب قوي الزعتر مع الشوفان او اي يعني وصفات صحيه، الزعتر بيديها طعم حلو قوي. بعد كده نزلت ب2 معلقه صغيره من بيكنج باودر، يعني حوالي معلقه كبيره. هقلب المكونات دي مع بعض كويس جدا. كده الخليط بقى جاهز معانا. هنجيب الخضار. اول حاجه البطاطس هتصفيها كويس جدا من الميه اللي فيها. زي ما قلت لك فايده ان احنا ننقع البطاطس في ميه ان احنا بننزل النشا الزياده اللي فيها. بعد كده نزلت بالفلفل الالوان. بصراحه اضافه الفلفل الالوان بيدي بهجه للوصفه، يعني كفايه الالوان بتاعته. ونزلت بالبقدونس. هتقلبي الخليط ده كويس جدا مع بعض. اخر اضافه معانا 2 معلقه كبيره من زيت الزيتون او اي زيت نباتي متوفر عندك. هنقلب بالمعلقه كويس جدا. كده الخليط بقى جاهز معانا. جبت صينيه مقاس 25، هتدهنيها كويس بالزيت. بعد كده هتنزلي بالخليط وتوزعيه كويس. بالنسبه لحجم الصينيه يختلف معاكي حسب انتي عايزه الفطيره تطلع معاكي سميكه ولا رقيقه. الحجم الصينيه ال25 ده هيطلع معاكي يعني الفطيره سميكه لحد ما. لو عايزاها تكون ارق من كده تقدري تستخدمي مقاس صينيه من 25 ل30. بالنسبه للتسويه في فرن ساخن مسبقا على درجه حراره 180 هتاخد تقريبا معاكي ساعه الا ربع. تقدري في الاخر خالص تفتحي عليها الشوايه وتقدميها بالشكل ده، بس انا بصراحه حبيت الاول قبل ما افتح عليها الشوايه اضيف اضافات اخيره خالص. شويه من الجبنه الموتزاريلا، شرايح من الطماطم، يعني شويه من حبه البركه، زعتر، اي اضافات بسيطه بس بتفرق في الطعم جدا. بعد كده هندخلها الفرن تحت الشوايه وهيخرج معانا احلى فطيره، احلى بيتزا، تسميها زي ما تسميها. بس بجد هي وصفه مشبعه جدا، طعمها وريحتها رهيبه. يفضل ان انتي تقطعيها لما تبرد شويه، وهي سخنه ممكن تلاقيها طريه معاكي شويه، فسيبيها لما تبرد حاجه بسيطه خالص وتقطعيها. تقدري تاكليها مع الكاتشب، مع مايونيز، تاكليها لوحدها زي ما تحبي. بصراحه انا بحب الشوفان جدا، فبحب اجرب معاكم وصفات كتير وجديده بالشوفان. فالوصفه دي بجد خطيره لذيذه شهيه جدا. كل تعليقي عليها بس ان كان مقاس الصينيه المفروض يكون اكبر علشان تطلع تكون ارق من كده شويه. لكن بجد هي مشبعة جدا، شريحة واحدة كافية ان هي تشبعك. تقدري تاكليها سخنة باردة، تاكليها فطار غدا عشاء زي ما تحبي. فيلا جربوها وقولي رأيكم. اسيبكم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.